دونك دابا ندوزو بوغ نجاوب على السؤال هذا. قالك عطيني شي معايا كيف ندير المونتاج في الريجيم ديناميك لينير. دونك دابا شنو غنعدلو دابا؟ يعني فيما لقى مثلا هنا شي كوندونساتور مثلا ان كورت سيركويت، يعني يولي كورت سيركوي. دابا عندي هنايا هذا كوندونساتور باش منخربقوش الشكل باش يبقى معوض. دونك كنعاودوه هنا. اوكي، اذا دابا هاد لابغونش هادي كامله غنبداو اول حاجه في في سي سي قلنا ديريكتومون كيتغوليا بلاماس، يعني هو كيولي كورت سيركوي. يعني انا مثلا غنعدلو لاماس هيدايا. اوكي، دونك عندي ار سي هنايا، هادي ار سي، هادي ار ان، هادي ار ان، وهادي ار ماشي ار ان، هادي ار دو. اها، وهادي ار ان. عندي هنايا لو ترانزستور، هذا هو الترانزستور. دونك هنا عندي ار ان. هنا شنو عندي؟ هنا عندي ان كوندنساتور، يعني يوليكم ان كورت سيركوي، يعني خيط. هنا ار جي، هادي او جي. هنا شنو عندي؟ هنا عندي هنا دا يولي توا كورت سيركوي، يعني خيط وصافي مشدود. وهنايا عندي سي دو سو كومبورت كوم ان كورت سيركوي، دونك يولي توا خيط. و ار ال منساوهاش، هادي ار ال، هادي او جي، ايوا هادي ار جي. دونك في الالكترونيك اون جينيرال، في الالكتريسيتي الا كان بداو منساوش واحد القضيه، هادي كامله لاماس، هادي كامله لاماس، هادي كامله لاماس. وإلا كانت هادي كامله لاماس وعندي هاد الخيط هنايا مركب هنا في لاماس، اذا انت هادي كامله لاماس، نقدروا نعتبروا دابا هادي كامله لاماس. اوكي، دونك مثلا كيكون عندك مثلا ان ريزيستونس، هادشي في الالكتريسيتي. مثلا عندك ان ريزيستونس اون باراليل افيك ان فيل، يعني واحد الخيط مثلا. عندك هادي شنو معنى ديال هادي؟ سينيفيكاسيون ديالها، المعنى ديالها هو انه هادي الترجمه ديالها كيولي كامل انكم ان فيل، يعني خيط، يعني اذا كامل خيط وصافي. اصلا ما عندها حتى شي معنى. اصلا الكوغ اللي كيدخل من هنايا كيخرج من هنايا، يعني هاد البرونش هادي هي هاد البرونش هادي، يعني ما عندها حتى شي معنى. يعني حنا في هاد الحاله هادي، هاد الفيل هذا، هاد الخيط هذا اون باراليل افيك هاد لا ريزيستونس، هادشي كامل كيولي واحد الخيط، يعني بحال هيدا. دونك هاد لا برونش هادي مشات. دونك شنو بقى؟ اذا كانت دابا هادي عندي مثلا، هادي كامله لاماس، هادي لاماس، هادي لاماس، وحتى من هنا لاماس. دونك هاد لو بوا هادي هي لا ميم هاد لو بوا هادي. دونك هاد لا ريزيستونس هادي غتزول، يعني غتكون سيركويطا، ما غتبقاش. يعني هادشي كامل ولا عندكم ان فيل ولا سقف لاماس. يعني نقدروا مثلا نعتبر دابا هادي كامله لاماس. مثلا نقدر نطول الخيط الفيل مثلا، الخيط هدايا ولصق هنا. يعني هاد اون جينيرال، يعني هادي لاماس، وهادي كامله بيدير لاماس. وعندك لاباز هنايا، وهذا كوليكتور، وهذا ايميتور. اي باردون على هذا المونتاج هنايا شويه مرون. كنتمنى توصل لي الفكره بعدا. بغيت نوصلكم انه مثلا عندك ار ان هنا اون بارل افيك ان فيل، يعني الترجمه ديالها هو ان فيل مثلا بحال هيدا، وكتعوضو هنايا ومن بعد كيبان لك شنو كاين. اوكي، دونك دابا حنا الا كنسامبليفيو المونتاج شويه بشويه. دونك وصلنا على ان عندك ان فيل تما، هذا كامل هو هذا. وهذه لاماس، وعندك ار سي هنايا. هذه ار سي كتجي تهود شويه. عندك هنايا ترانزستور، وعندك هنا لاباس. هذه كامله هي هذه اي لاباس. هذا كوليكتور، هذه ايميتور، وهذا ار او. اوكي، دونك عندي ان فيل هنايا، عندي ار ال. هذا ما كنستغناوش عليهم، حيت اصلا ما كاينش شي سبب انه مثلا باش ار ال تحيد و ار جي او جي، يعني كيبقاو كيما هما. هاد لي زيليمون اللي كاينين هنايا
هاد ار دو ار ان هما اللي تحايدو، حيت اصلا هادي كتكون سيركويطا. كون كان مثلا معطيناش مثلا شي سي كوم، يعني معطيناش مثلا شي كوندونساتور ولا شي حاجه، يعني هادي ما غتمشيش، غتبقى ولا بقات هادي غتبقى. دونك حنايا بما انه كاين الكوندونساتور هنايا و تكورت سيركويطا، دونك هادي كتكورت سيركويطا. بما ان هادي كتكورت سيركويطا حتى هادي كتكورت سيركويطا، دونك يولي هنايا كوم ان فيل اللي هو هذا ار سي. ما عندها حتى شي دخله، حيت هاد لو بوين هادي ماشي هي هاد لو بوين هادي. دونك عندي لا باز هنا ار سي، انا كوليكتور ايميتور ار او، دونك هنايا عندي ار جي اي او جي. اوكي عندي ار جي وعندي هذا او جي. اوكي عندي ار ال وعندي في 1 اي هادي في 2 وهادي اي 2 اي فوالا هادي اي 1 اي 1. هذا الكور دونطخ ديال لامبليفيكاتور وهذا الكور دو سورتي ديال لامبليفيكاتور. اوكي اذا دابا شنو غنعدلو؟ دابا هذا الترانزستور هذا كامل، يعني من هاد لو بوين حتى هاد لو بوين حتى هاد لو بوين كامل غنحيدوها بعدا، مي غيتحيد غونبلاسيوها باغ سون شيما ايكيفالون لي هادي، وعاد نلصقو هادو اللي بقاو لي زيليمون اللي بقاو ار سي ار جي ار او جي ار ال. دونك نكملو هنايا. دونك دابا قالك troisième question: calculer AVRE et RS du montage، يعني l'amplification en tension et la résistance d'entrée et de sortie de montage. دونك هادي هي شيما ايكيفالون ديال قبيلتي هادي، دونك هي هادي. اوكي دونك منها نخرجو كلشي. دونك عندي troisième question. دونك لو calcul de AV. AV كتساوي V2 sur V1 avec V1 V2 et V1 خصنا نخرجهم en fonction ديال IB. دونك فين كاين الفيديو هنا؟ الفيديو هي هادي، الفيديو هي او بون ديال ار ال. دونك هادي كامله فيديو من هنا لهنايا، يعني من هنا لهنايا هادي كامله فيديو، هادي كامله فيديو من هنا لهنايا. دونك هاد البارتي هادي غنحطوها هنايا ونشوفو معاها. دونك عندك ار سي هنا، هادي ار سي. دونك كيما قلنا خصو اكسبريمي هادشي اون فونكسيون دو اي بي. دونك الا مثلا شفنا في المونتاج عندي هنا هادي كامله، هادي ماشي في هاد الصونس هذا، هادي اس سي دونك هادي اس سي. دونك الى انفرتينا مثلا الصونس غتولي هادي موا اس سي، غتكون مثلا شاهده. دونك موا اس سي من شاهده. اي ديجا عندي هادي اي 2 وهادي داخل هاد واحد اي هنايا، دونك هادي ار ال. دونك هادشي كامل فيديو. اوكي هادي فيديو. دونك سامبليفيكاسيون المونتاج، يعني هذا كيعني انه مثلا عندك هادي وهادي اون باراليل، او يعني او بورن ديال هاد لي ريزيستونس هادو عندي فيديو. دونك عندي هادي هدايا، يعني عندي واحد لا ريزيستونس، مثلا عندي هادي وهادي اون باراليل، نعدلهم واحد هي هادي وهادي اون باراليل ايكيفالون ان ريزيستونس هنايا داخل فيها واحد الكور هنايا اللي غنسميه انا موا اي سي فوا اي بي. نو سي موا اي سي اللي كيساوي بالضرورة اللي هو عندي موا اش دو ان فوا اي بي. داكوغ عندك اش دو ان موا اش دو ان فوا اي بي. دونك هادي ار وعندي هنا في في دو. دونك الا كانت دابا هادي هي في 2، دونك غيسهل عليا الامر دابا باش نخرج طونسيون ديال في 2. دونك ار est égal دونك في 2 est égal à r multiplié fois moins ici الكور اللي داخل فيها تيكال هي moins r h دو 1 اي بي. فوالا دي في 2 avec r avec r est égal à rc en parallèle avec rl. ok donc est égal à rc fois rl sur rc plus rl. Voilà la valeur de l'expression de R. On est qu'à remplacer هنا في بلاصة ديال V2. C'est أصلا le principe هو déterminer V2 déterminer V1 من بعد من V2 sur V1 كتلقى AV اللي هي دوموندي في السؤال la question. دونك عندك هي موان R، دونك هي موان RC RL
directement remplacer par son valeur هي هادي RC plus RL fois ici اللي هي H dans IB هي هادي فوالا. دونك هادي V2. دونك دابا بقاتنا في V1 V1. دونك الا لاحظت واحد القضيه هنايا، فين في ان هي اونتر هاد لو بوان دي هاد لو بوان دي كامله في ان، يعني ما عندهاش شي حاجه مثلا شي مانع مثلا ان في ان ما تكونش مثلا هاد لو بوان عندي نفس الخيط هنايا ونفس الخيط هنايا. دونك هادي كامله في ان جوسكا لا لحد هنا. يعني مثلا نقدر مثلا ناخدو مثلا هادي هي في ان. حنا اصلا لو برانسيپ ديالنا هو نلقاو في ان اون فونكسيون ديال اي بي، يعني بوغ سامبليفي توجور هادي في 2 اي في ان خص اكسبريما تخرجوها اون فونكسيون دو اي بي. دونك عندي هاد لابرونش هادي عندي ريزيستونس اش ان ان فالكور اللي داخل فيها افيك واحد القضيه مهمه هنايا. عندي الفي واحد هنايا طالع عنده السهم طالع من فوق، وعندي اي بي تي طالع السهم من فوق، يعني السونس ديالها عندك نفس السونس، وهادشي امبوسيبل. ماشي امبوسيبل نعدلو بلوس هنا، ولكن بوسيبل ان نعدلو موان. يعني مثلا يمكن نعدلو موان مثلا خصو يكون كوم سا يعني